تصل عارية الحرية إلى قمم جبال سوريا وسفوحها وفي مخيمات اللاجئين، أقدامها تنغرس في الوحل، أيديها تتشقق من البرد والتعذيب، ولكنها تتقدم، تعبر وأطفالها متعلقين بذراعيها، يقعون أثناء ركضها، يقتلون، تبكي، تتألم، ولكنها تتقدم، تكسر قدمها، ولكنها تتقدم، تذبح حنجرتها، ولكنها تتابع غناءها، تقطع أشجارها، تدعس أزهارها، تفيض أنهارها دماء، ربيعها قد اغتيل، وها هو الصيف يعلن الحداد، إلا أنها لا تزال تتقدم.